بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن الاصطلاحات الخاصة برسم الرموز. الرموز لا إما رموز خارجي بيبقى أسطوانة بتتشكل مجرى حواليها زي مسمار مثلا بنعمل رموز حواليه، لا إما رموز داخلي زي بيبقى صامولة وبنعمل رموز داخلها داخل الصامولة. طيب الألوز إما يميني في اتجاه اليمين، يبقى في اتجاه عقارب الساعة كأنك بتلف عكس اتجاه عقارب الساعة، ويبقى في ألوز بيبقى الاثنين اتجاه. طيب الخطوة، المسافة بين نقطتين متتاليتين متماثلتين محور الألوز، يعني الخطوة اللي هي المسافة جوه الألوز قد إيه؟ التقدم، المسافة التي يتحرك المسمار إذا أدير دورة كاملة، يعني أنت لفيت المسمار دورة كاملة، المسمار ده هيتقدم عند الربط أو عند الفك مسافة قد إيه؟ طبعا المسافة بتختلف لو هو ألوز ذباب واحد سواء يميني أو يساري أو ذبابين، طبعا ذبابين بتبقى المسافة أكبر. أدي أهو ألوز أهو في اتجاه اليمين، فنبص في الاتجاه ده كده في اتجاه اليمين، طبعا اللي ورا ده نقط اللي هو في الاتجاه التاني في الأسطوانة. ده كده الاتجاه اللي هو ناحيتنا، وده الاتجاه اللي في اللي ورا في الاسطوانه، يبقى ده اتجاه يمين. يبقى لفيت في اليمين وبعد كده اللفه الثانيه من ورا الاسطوانه، لفيت في اليمين وورا الاسطوانه، لفيت في اليمين وورا الاسطوانه، ده اسمه ألوز يمين. طبعا المسافه بين الاثنين دول اسمها خطوه. طب ألوز يساري العكس اهو، ده لف الناحيه، لف في اتجاه اليسار اهو عكس اتجاه عقارب الساعه، ومن الناحيه الثانيه في الاسطوانه لف عكسي اهو، وهنا يساري، ده اللفه النازله يساري واللفه نازله، يبقى في فرق بين الغوز يميني والغوز يساري. ده الغوز ذو بابين. طبعا التقدم اللي انت اللي هي المسافه اللي هي ما بين اللفه دي والتانيه، لفه كامله. ده رمز الجويد او شكل جويد. الجويد بيبقى متقلوظ من ناحيتين، مسمار كده طبعا ملوش راس، هنا متقلوظ من ناحيتين، والصامولة هنا بتربط، والصامولة ويبقى في صامولة هنا تانية بتربط، ده اسمه جويد. ده تمييز الألوز اليساري بالصامولة. طيب الألوز نفسه فيه كذا نوع، في متري وفي ويت وورس وفي انجليزي وفي مربع وفي اكل او في بيترس. كل ألوز من دول لما تيجي ترسمه لازم يديك الارتفاع بتاعه، والاصطلاحات دي بتبقى ثابته، اللي هي الارتفاع من هنا عين على 8 يعني تمن عين هو تمن الارتفاع، والمسافة في آخر هنا الأرموز ربع عين، الارتفاع تقسمه على 4. طبعا الزاوية دي بتبقى 60 درجة بالنسبة للزاوية المتري، على حسب ما يديك في الرسمة. طبعا الاصطلاحات دي بتبقى ثابتة. هنا الخطوة على 8 اللي هي المسافة دي، المسافة العدة دي بتقسم الخطوة اللي هو بيديها لك على 8 عشان تجيب البعد ده، تجيب البعد ده كده. طبعا الاصطلاحات دي بتبقى ثابتة سواء بالنسبة للمتروس أو متر أو أي دولة. خط تبقى معروف إن الخط اللي هي الخطوة، عين اللي هي الارتفاع، طبعا الحاجات دي كلها بتترسم بأبعاد ثابتة، سواء دولة مربع، مسافة من أول السنة أو أول الأروز وبداية الأروز الثاني دي اسمها خطوة. العرض بتاع الأروز اسمه خطوة على 2، وبتقسم خطوة على 2. هنا الزاوية 55 بالنسبة للمتروس، بالنسبة للمتري الزاوية 60 درجة. طبعا المصطلحات دي أو النسب دي 6 من 10 خط تبقى ثابتة، تبقى ثابتة. طيب بالنسبة للمسمار زي ما أنت شايف كده، لو أنت بصيت من ناحية الشمال هنا في الاتجاه ده، أنت تشوف القطر الخارجي الكبير أهو، القطر بتاع المسمار من جوه ده بيبقى نقط، والألوز اللي جوه أهي ده برضه نقط. هنتعلم إزاي دلوقتي نرسم الكلام ده. ده بالنسبة لشكل المسمار. بالنسبة للصابونة، هنا صابونة مربعة، احنا قلنا حسب قطعنا هنا كده. طبعا الخط اللي جوه ده الخط بتاع الصابونة، والخط اللي جوه ده الخط الخفيف ده الألوز. يبقى لو انت قطعت الصابونة كده اهو، ده كده فراغ اهو، ده كده فراغ.
الخط اللي جوه ده اللي هو القطر الاصلي بتاع الصامولة. طب القطر اللي بره زي ما هنتعلم كمان شويه اللي هو 1.1 قاف، القطر بنضربه في 11 ونقسم على 10. طبعا زي ما انت شايف التهشير جاي عليه، التهشير جاي عليه، ده بالنسبه لايه؟ للصامولة. طبعا هنا ده بالنسبه قبل الايه؟ قبل القطع، وده بعد القطع. هنا ثقب، ثقب اهو انت قطعته. طبعا تلات ارباع دايره دي معناها تلات ارباع دايره ان ده القلاووز في الثقب. يبقى القلاووز اهو، ده كده الثقب الاصلي، وده القلاووز اللي في الشغل او في المسمار. القلاووز ده طبعا ارتفاع معين وقطر معين هو بيديهولك. ده الشكل بالنسبه للمصطلحات اللي بتيجي ترسم بيها. طبعا انت شايف التهشير اهو، التهشير وصل لحد الخط الظاهر اللي هو الثقب اللي جوه، واللي بره ده نقط. يبقى انت ممكن تقول مفيش نقط في التهشير، بس دي حاجات سماحيات نقط بالنسبه للايه؟ للثقب غير نافذ. التهشير جاي عليه زي ما انت شايف. طبعا الوصله الجويد، طبعا الجويد ده رابط ما بين جزئين. طبعا تلاحظ هنا التهشير فوق غير التهشير تحت. يعني مثلا التهشير على زاويه 45 في اليمين، التهشير فوق على زاويه 45 في الشمال. طبعا ده الجويد اللي لسه متكلمين عليه بيبقى متقلوظ من ناحيتين. القلوظ بيخش مثلا في اسطوانه، وده غطا اسطوانه من فوق. وعشان تربط بتربط بايه؟ بصاموله مسدسه، وهنتعلم ازاي النهارده نرسم ازاي الصاموله المسدسه. طيب ازاي نرسم الصاموله المسدسه مشطوفه الوجهين او صاموله زرق؟ دي هامه جدا لازم تبقى انت عارفها. القطر الاساسي للثقب قاف هو بيديهولك. بتضرب القطر في 1.5 عشان تجيب قطر دائره الشطب او قطر دائره التماس، لازم تبقى حافظها. ارتفاع راس الصاموله 8/10 قاف، طبعا ده بيتغير من صاموله لصاموله زي ما هنتعلم دلوقتي. يعني في 8/10 وفي 9/10. قطر الدائره التي تمر برؤوس المسدس، طبعا الناس كلها بتعرف ترسم مسدس حول مثلا دايره، لازم تتعلم ازاي بترسم مسدس حول دايره بالايه؟ بالمثلثات. القطر كله ألف زي ما هنتعلم كمان شوية. قطر دايرة الألغاز لسه قايلها 1.1 قاف، القطر تضربه في 11 وتقسم على 10. قطر الوردة المستعملة ألف اللي هي ده إيه؟ زائد 3 مللي زي ما هنشرح كمان شوية. طبعا أنا بتكلم بسرعة عشان الفيديو مبقاش طويل يعني. هنا أدي الصامولة، أدي الدايرة إيه؟ طبعا قاف اللي هو القطر اللي هو جوه قاف بدولة في المسألة. بتضربه في 1.5، تضربه في 1.5 أو تضربه في 15 وتقسم على 10 وترسم الايه؟ الدايره دي. كده انت جبت القطر. بتفتح بالبرجل بنصف القطر عشان ترسم الدايره ايه؟ اللي هي قطر دايره التماس. وزي ما قلت لازم تتعلم ازاي ترسم مسدس حول دايره، ودي خدناها في سنه اولى. طيب دي الخطوه الاولانيه، يبقى لازم ترسم الافق الاول بالنسبه للصاموله. بعد كده الخطوه الاولى للالف دي. بعد كده بتعمل ايه؟ المسافه ما بين اول الصاموله واخرها، اول مسدس اسف واخر المسدس بنسميه الف. احنا بناخد 3/4 الف من اول النقطه دي لحد النقطه دي كده. يعني النقطتين دول بنعمل خط خفيف عمودي، وناخد من اول النقطه دي لحد النقطه دي اسمها 3/4 الف. خدتها بالبرجل 3/4 الف. بتركز مره تحت وتعمل قوس فوق تجيب النقطه دي، وبعد كده تركز فوق تعمل القوس اللي تحت ده كده. لازم تعمل القوس ده. العكس، بتركز هنا بالسن الحديد وبالسن الرصاص تعمل قوس تحت، وبعد كده العكس تركز بالسن الحديد هنا وبالسن الرصاص تعمل القوس الكبير ده كده لفوق. دي الخطوه الثانيه، يبقى دي الف ودي ب. خلاص انت عملت القوسين دول، القوس اللي فوق اهو والقوس اللي تحت اهو. ده عمليه التقسيم. انت عندك نقطتين مثلا، النقطه دي هسميها 1 والنقطه دي هسميها 2. بتفتح فتحه اكبر من النص وتعمل قوس بنفس الفتحه، ما تغيرهاش، تركز في النقطه دي وتعمل قوس بنفس القوس. يتقابلوا في نقطه نفس الكلام بنفس الفتحه، تعمل النقطتين اللي تحت دول. اسمها عمليه تقسيم الغرفه. يبقى الغرفه اللي في اليمين دي بتقسمها، والغرفه اللي في الشمال دي ايه؟ بتقسمها. يبقى بتفتح فتحه اكبر من النص تركز فيه بس ما تغيرهاش، تركز هنا وتعمل القوس ده اللي في الشمال ده كده. نفس الفتحه تركز هنا وتعمل القوس ده. نفس الفتحه تركز هنا القوس ده، ونفس الفتحه تركز هنا وتعمل القوس ده. وانا عامل فيديو اصلا ازاي ترسم الكلام ده. طيب نفس الكلام، يبقى انت قسمت الغرفه اللي في اليمين والغرفه اللي ايه؟ اللي في الشمال. طبعا
القوس الكبير اللي انت عملته فوق والقوس الكبير اللي انت عملته تحت اللي هو بثلاث ارباع الف، بتوصل النقطه دي بالنقطه دي بخط خفيف زي ما انت شايف كده. نفس الكلام النقطه دي بتوصلها بالنقطه دي بخط خفيف، يتقابلوا مع تقسيم الغرفه اللي انت عاملها دي في نقطه. تركز من اول السنه اللي بشاور عليها كده بالمؤشر لحد النقطه دي اللي بشاور عليها بالمؤشر، وتعمل القوس بتاعك هيطلع بالشكل ده كده. نفس الكلام هتركز في النقطه دي والنقطه اللي بشاور عليها بالمؤشر دي تعمل القوس التاني ده، مع ملاحظه ان ارتفاع الرأسي 8 من 10 قاف. القطر اللي هو بيدولك في المساله بتضربه في 8 وتقسم على 10 تطلع ارتفاع الايه؟ الصاموله اللي هو ارتفاع الايه؟ المستطيل اللي انت شايفه ده. طيب كل المستطيل ده قد ايه؟ من اول النقطه دي لحد النقطه دي. كده انت رسمت الراس. طبعا نفس الكلام بتكرره تحت عشان ترسم الشطف اللي تحت. هنا مشطوفه من جهتين، من جهه فوق وجهه تحت. طبعا نفس الشكل ده هو الشكل ده. القطر الاصلي اللي بيدولك في المساله القاف اللي هو الظاهر، والمختفي اللي هو 1 قاف اللي هو المختفي ده ممكن تعمله 3/4 دايره كامله، وممكن تعمله دايره كامله نقط. يعني هتعمل 3/4 دايره لو انت بتعمل خط ظاهر كامل، او تعمله دايره كامله نقط ب1 قاف. يعني ايه 1 تضرب القطر اللي هو بيقول لك في المساله في 11 وتقسم على كام؟ على 10. طيب كده الرأسي، وده كده الأفقي، اللي هو الأفقي ده وده، وده الرأسي. طب الجنب بتعمل إيه؟ بتاخد القطر ده اللي هو 1.5 قاف اللي هو من أول النقطة دي لحد النقطة دي. بعد كده نص 1.5 قاف اللي هي المسافة دي كده، نص الدايرة دي اللي هي 1.5 قاف اللي هي الغرفة اللي في اليسار والغرفة اللي في اليمين. وبتقسم الغرفة دي إزاي؟ تقسيم طبعا قداسة موجود. تفتح فتحة أكبر من النص، تفتح فتحة أكبر من النص، تركز هنا وما تغيرهاش. تعمل القوس ده وتركز هنا وتعمل القوس ده، نفس الكلام تركز هنا وتعمل القوس ده، تركز هنا وتعمل القوس ده. أهم حاجة ما تغيرش فتحة. وتعمل تقسم الغرفة اللي في اليمين والغرفة اللي في الشمال. طيب القوسين ده وده كام يا أستاذ؟ قد أ2. يعني أ دي اللي هي في الأفقي لكن تبدأ بيها قد أ2. تاخدها بالبرجل وتركز مرة فوق هنا هو في النقطة دي وتعمل قوس تحت. وبعد كده نفس الكلام هتركز في النقطة اللي تحت دي بالبرجل وتعمل القوس اللي فوق. طب القوس اللي فوق يطلع شكله زي الشكل ده كده، ألف على 2. نفس الكلام تركز بالبرجل هنا بالسن الحديد وتعمل قوس تحت. تركز تحت بالسن الحديد أهو النقطة دي وتعمل القوس اللي فوق. دي خطوات رسم الصامولة المسدسة المشطوفة من جهتين. ممكن يجي لك مشطوفة من جهة واحدة يبقى تعمل اللي فوق بس، جالك من اثنين يبقى تعمل قوس فوق نفس الخطوات اللي بتعملها فوق تعملها تحت. ده كده بالنسبة للصامولة المسدسة المشطوفة من جهة أو من جهتين. طيب الصامولة المسدسة المشطوفة، بس صامولة مسدسة مشطوفة من جهة واحدة اللي هي من فوق، بس وضع الصامولة اختلف. يعني شايف انت كده الوضع اللي فات، اشوف اوريك تاني الوضع. شوف ان وضع الصامولة ازاي. عشان كده اصبح ده الرأسي وده الأفقي وده الجنبي. طب لو احنا قلبنا الصامولة دي جنب لفيناها في اتجاه عكس عقارب اتجاه الساعة أو في اتجاه عقارب الساعة، هتشوف إيه؟ شوف الشكل ده كده، شكل الصامولة اختلف إزاي؟ أصبح الجنبي أهو اللي هو الاتجاه ده كده، نفس الخطوات. وده الرأسي. يبقى وضع الأفقي هو اللي بيغير الرأسي والإيه؟ والجنبي. طبعا كلكم عارفين الكلام ده كويس. طبعا القطر ده 1.5 قاف، لما هنا المسافة بين أول نقطة وآخر نقطة اسمها ألف. أما قطر الدايرة بتاعت الشاطب دي 1.5 قاف. قطر الأراوز 1.1 لسه قايلينه. القطر الأصلي بتاع الصامولة قاف. المسافة ما بين أول الصامولة هنا والنقطتين دول كده خط أفقي اسمها 3/4 ألف، اللي بنرسم بيها الأقواس الكبيرة. طيب الصامولة المربعة بتختلف عن الصامولة المسدسة. بدل ارتفاع الصامولة المسدسة 9 من 10 قاف، لا الصامولة المربعة ارتفاعها 8 من 10 قاف. تضرب في 8 القطر بيدولك وتقسم على كام؟ على 10. ادي القطر قاف لازم اساسي يدولك. وادي القطر بتاع الأرجوز 1 قاف. يعني بتضرب القطر في 11 وتقسم على 10 تطلع القطر، تقسمه على 2 عشان تفتح البرجل. طبعا البرجل لازم يبقى ايه؟ بنصف القطر. وبتعمل مربع حوالين دايرة التماس أو دايرة الشطر اللي هي 1.5 قاف. كده أنت عملت الأفقي.
طبعا بتبدا بالايه؟ بالافقي بالنسبه للصاموله المربعه، والراسي بالنسبه للصاموله المربعه زيه زي الجنبي. ازاي؟ بتفتح هنا دي كده 1.5 قاف، القطر اللي هو اديهولك بتضرب فيه، بتعمله بالقطر تضربه في 1 و3/4 بتطلع 1 و3/4 قاف، وتعمل الايه؟ القوس ده. ده بالنسبه للصاموله المربعه. والرأسي هو الجنبي نفس الشكل ما بيتغيرش، ارتفاعه 8/10 قاف. طيب في بقى طريقة تقريبية ازاي بنرسم بيها الايه؟ المسدس. طريقة تقريبية ازاي؟ اللي فاتت دي هي الطريقة الايه؟ الصح. في ناس بتستسهل ان هي بتعمل ايه؟ بعد ما ترسم الافقي، طبعا ده قاف القطر الاصلي بيدولك، وده 1/10 قاف اللي هو قطر العوز، والدايره دي مهمه جدا اللي هي قطر دايره الايه؟ التماس اللي هي 1.5 قاف، لازم تحفظ الكلام ده. في ناس بتسمي البعد اللي فوق ده دال على 2 عشان ترسم بيها الجنبي، وبتاخد البعد ده كله دال عشان ترسم بيها الرأسي. بتعمل ايه بقى؟ بتاخد انت عشان تجيب دال 2 دي ازاي؟ نص ده، نص المسافه دي. هو ما خدش بقى دي كده اللي هي المفروض دي كلها ألف. المفروض دي كلها ايه؟ ألف. المسافه من اول نقطه لغايه اخر نقطه اسمها ألف. هو ما خد. كل اللي عمله ايه؟ اخد بالنسبه للجنبي اللي هو 1.5 قاف اللي هي قد الدايره بالظبط اهي، وعمل بالطريقه دي ان هو ركز في نص الجسم بالظبط، وخد ده 2 وعمل قوس، وركز في اوله بنفس القوس وعمل القوس ده. اتقابلوا في نقطه ركز فيها بنفس المسافه وعمل القوس ده. برضه هنا دال على 2 وعمل قوس، وهنا دي دال على 2 وعمل قوس، ركز في النقطه دي بنفس المسافه وعمل القوس ده. طبعا دي طريقه تقريبيه، وارتفاع ده 9/10 قاف في الارتفاع. طيب هنا عمل ايه؟ ركز مره هنا بدال على 2، مره هنا بدال على 2 وعمل قوس، اتقابلت مع المحور في النقطه ركز فيها تاني وعمل القوس التاني ده. القوس الاولاني اتقابل مع القوس الثاني اللي هو دال على 2، يعني دي فتح بدال 2 ركز هنا مره، وفتح هنا بدال على 2 ركز هنا مره ثانيه، اتقابلوا في نقطه ركز من اول هنا كده وعمل القوس ده. دي طريقه تقريبيه. اتقابلوا في نقطه ركز هنا وعمل القوس ده. برضه هنا في النقطه دي من اول النقطه دي لحد النقطه دي ركز فيها وعمل القوس ده. يبقى دي طريقه تقريبيه لرسم الايه؟ المسدس. طبعا الطريقه الاولانيه دي ادق، اما دي طريقه تقريبيه. طيب الصامولة اللي هي ذات التاج اللي هي الجزء اللي فوق ده بيسموه تاج. نفس الخطوات اللي شرحنا بيها الصامولة المسدسة هترسم بيها الجسم ده كده في الرأس. طب الأفق بقى الحاجات دي بتجيبها ازاي؟ على زاوية 45. يبقى أنت بتاخد المثلث 45 وتعمل المحور ده شرطة ونقطة، وهنا محور شرطة ونقطة بخمسة، بالذات المثلث 45 شرطة ونقطة شرطة ونقطة. المجرى دي اللي هي المجاري دي كده، المجرى ده كده بقد ربع قاف، يعني القطر اللي هو بيدولك المسألة ربع قاف، يعني هنا كده نص الربع وهنا نص الربع، يعني هنا تمد قاف وهنا تمد قاف، وتاخدها دي موازية للايه؟ لل 45. يبقى دي الخطوط دي موازية لل 45، دي اسمها صامولة ذات تاج. طب الارتفاع التاج قد ايه؟ برضه ربع قاف. ارتفاع التاج ده كام؟ ربع قاف. طب والعدلة دي؟ مسافة العدلة دي كام؟ ربع قاف برضه. طب القوس ده قطره قد ايه؟ برضه ربع قاف. طب اجيبه ازاي؟ انت خدت الارتفاع ربع قاف اهو، هتركز هنا بالبرجل بالربع قاف وتقوم عامل قوس. طبعا دي كده كلها ربع قاف، يبقى انت هتركز بين تمن قاف، تركز هنا تمن قاف تعمل قوس، وتركز هنا في النقطة اللي اتقطعت مع المحور بالتمن قاف وتقوم عامل ايه؟ القوس ده. لان الدايرة بتتعمل بنص القطر مش بالقطر. طب الصغيره دي جت منين؟ شايف انت هتعمل اسقاط عمودي. يعني ايه اسقاط عمودي؟ شايف النقطه دي؟ تطلع بيها عمودي تجيب الخط ده. شايف النقطه دي؟ تطلع بيها اسقاط عمودي تجيب بيها الايه؟ الخط ده. ده بالنسبه للايه؟ للصامولة ذات التاج. ونفس الكلام اللي في الشمال، النقطه دي اللي بشاور عليها دي هتطلع بيها الخط اسقاط عمودي النقطه دي، والنقطه دي هتطلع بيها اسقاط عمودي اللي هو الخط ده.
يبقى طبعا دي ظهرت بأقل من شكلها الحقيقي لأنها مايلة، أما دي ظهرت بشكلها الحقيقي لأنها عدلة. ده بالنسبة للدرس بتاع النهاردة، وأتمنى أكون بفيدكم بحاجة النهاردة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.